السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد لا فيديو غنديرو فيها الكمالة ديال لو كونترول دو غاتراباج اللي كنا بدينا بليكزارسيس نيميرو 1 اللي عقلتو. كان ان اكزارسيس على اون بارتيكول سوميز ا ان بوتونسييل كونستون. بيان دونك هاد ليكزارسيس نحاولو نديرو فيه شوية ديال لي بوستولا ديال لا ميكانيك كونتيك، ماشي كاع لي بوستولا مي غير شوية، متفقين؟ دونك نحاولو نبداو شي حويجات بساط. باغ اكزومبل النورماليزاسيون ديال لو فيكتور ديتا ديالنا، نحسبو ان بروجيكتور لي فالور بروبر كدا الى اخره، متفقين؟ بيان دونك على بركة الله. عندنا لو دوزيام اكزرسيس دان سيستيم دون ان ايتا ستاسيونير. كي دي ان ايتا ستاسيونير يعني لا ديبوندونس دو طون ما كايناش. دونك لاسباس دي ايتا دان سيستيم فيزيك ا 3 ديمونسيون خديناه، وخدينا لا باز U1 U2 U3. حاولوا تشوفوا هادو دي فيكتور بحال U فوقها فلاش، بلاص ما نكتبوا فلاش كنكتبوها هكا كت. بيان دونك لا باز اورتونورمي ديال هاد لاسباس. ديفينينا لو كت في par la relation phi égale racine de 2 U1 plus I U2 plus U3. يعني le ket ديالنا décomposé في هاد la base. La première question nous demande de montrer que phi n'est pas normé à l'unité. ومن بعد définir à partir de phi واحد le ket grand phi normé à l'unité. هادو ce sont des questions de cours اللي شي حوايج اللي باسلين كاع، ولكن غادي نصاوبوهم، متفقين؟ بيان دونك على بركة الله. دونك l'état ديالنا c'est phi qui est égal à racine de 2 U1 plus I U2 plus U3. متفقين؟ دونك باش نفيريفيو بلي هذا واش نورمي à l'unité ولا لا، on doit calculer هادي la racine ديال لو برودوي سكالير في ونشوفوها واش كتساوي واحد ولا لا. ديجا قالوا لنا في لا كيسيون مونطري كو في ني با نورمال لونيتي، يعني خاصنا نلقاوها ديفيرون دو 1. صافي ما خاصناش نلقاوها كتساوي واحد. الوغ بور كالكولي مثلا في 1، شوف انا نحاول ندير او ميم طون كنصاوب او ميم طون كندير لي غولاسيون دو كور. دونك في سي راسين دو 2 U1 plus I U2 plus U3. و لو برا في اش غادي يكون هو racine de 2 U1 برا moins I U2 شفناها زيد بلس U3. يعني شنو درت؟ مشيت لقيت ليكسبرسيون د هذا وديجا هي معطيها لي، ومشيت لقيت ليكسبرسيون د هذا باش نوريكم، متفقين؟ دونك دابا شنو غادي ندير؟ غنحاول ندير في مضروبه في يلا في مضروبه في شحال كتساوي. دونك غناخذ هذه كامله وننشرها على هادشي، من بعد الثانيه ننشرها، من بعد الثالثه ننشرها. غير ردوا البال ملي كنضرب لو برودوي سكالير ندير في ليسبري ديالي دائما بهاد العلاقه عندي هذه ديال ان او اي او جي كتساوي لو سامبول دو كرونيكار. بمعنى الا تساوات اي مع جي هذه كتساوي لي واحد، الا كانوا مختلفين هذه كتساوي ليا زيرو. دونك الا اختلفوا زيرو الا تساواو واحد. دونك سي نوتر كا. غناخدو هادي راسين دو 2 U1. الا ضربت راسين دو 2 U1 في راسين دو 2 U1، راسين دو 2 في راسين دو 2 هي 2، و U1 في U1 سي 1. الا تبعنا هاد القاعده متفقين مفهومه؟ دونك نكمل هذا في هذا زيرو لان U1 U2 زيرو، وهذا في هذا سي زيرو اوسي لان U1 U3 سي زيرو، اي انسي دو سويت نكملو. دونك غيبقى لي نضرب غير هذا في هذا ومن بعد نضرب هذا في هذا، ما تبقى زيرو. دونك موان اي في اي، اي في اي هي اي او كاري هي موان 1 مع هاد الموان سي بلس 1، وواحد في واحد هي واحد. بيان ايفيدون فهمتوا باللي ان هادي غنشرها هنا وهنا تعطيني زيرو، وهاد الثالثه نضربها في هادي زيرو في هادي زيرو وفي هادي تعطيني واحد. دونك شنو كنكونستاتي؟ جو كونستات كو لا راسين ديال في كتساوي racine de 4. 2 plus 1 plus 1 c'est 4. La racine ديالها c'est racine de 4 c'est 2. يعني différent de 1. Différent de 1 يعني n'est pas normé à l'unité bien sûr. مزيان. Donc هذه la question petit b petit a pardon. La question petit b nous demande de déduire ou là de définir من هاد لو كيت هذا واحد الكيت واحد اخر اللي غيكون نورمي ا لونيتي. اش خاصني ندير؟ خاصني نقبط هذا تو سامبلومون ونقسمو على لا نورم. دونك كيف قلنا شنو قلنا ان ليتا غران في
يساوي ليطا في ولكن نقسمو على لا نورم اللي حسبنا يعني هو ليطا في que divise 2 tout simplement. ولا بغيت نديفلوبيه في لا باز فيكتوريال ديالي غادي نكتبها هي racine de 2 sur 2 U1 plus I sur 2 U2 plus 1 demi U3 tout simplement. Nous avons la deuxième question. La deuxième question nous demande de calculer dans la base U1, U2, U3 هذه راه écriture simplifiée ديال هادشي اللي الفوق. La matrice représentant l'opérateur projecteur P sur le quête grand phi و P واش hermétique ولا لا ونعطيو la justification. Donc أول حاجة خاصنا نجبدو la matrice projecteur. Alors la définition d'un projecteur هي l'opérateur P اللي كناخدوه ما بين les étapes جوج يعني كناخدو l'état quête psi ou l'état bras psi مزيان هادو كيقبلوا une écriture matricielle. Alors l'état psi c'est une matrice lignée يعني ناخدو colonne يعني ناخدو une colonne غادي ناخدو فيها les coefficients ديالها يعني واحد على racine de 2 و deuxième je pense كان هو I sur 2 و le troisième كان 1 demi. هادشي كامل غادي نضربوه في la matrice lignée. Ligne يعني 1 sur racine de 2 وهذا le conjugué علاش donc حيت فيه I يعني 1 sur I sur 2 plus signe moins وهنا غنحطو عاوتاني 1 demi متفقين. donc pour P l'écriture matricielle غادي تكون une matrice bien sûr le nombre ديال les lignes في le nombre ديال les colonnes les composantes donc 3 fois 3 c'est 9 donc غيكونوا 9 composantes. كي كنديرو جوج نحسبوا les matrices je pense que شي حويجات اللي ساهلين مي نعاودوهم. هادي في هادي كنحطوها عاود هادي في هادي ونحطوها هنا هادي في هادي ونحطوها هنا نرجعوا هادي في هادي هنا حتى تنكملوا لا تروازيام ليني وعاود هذا في كلشي حتى تنكملوا لا تروازيام ليني لا دوزيام لين باردون في هادي وهنا لا تروازيام لين. دونك 1 sur racine de 2 fois 1 sur racine de 2 هي 1 demi. 1 sur racine de 2 fois moins I sur 2 هي moins I sur 2 racine de 2 ou 1 sur racine de 2 que multiplie 1 demi c'est 1 sur 2 racine de 2. يلا هادي في هادي donc c'est I sur 2 racine de 2. هادي في هادي c'est 1 sur 4 bien évident 2 fois 2 c'est 4. if I est au carré moins 1 عاد le moins c'est 1 وهادي في هادي donc c'est I sur 4 bien وهادي في هادي donc c'est 1 sur 2 racine de 2. هادي في هادي donc c'est moins I sur 4 وهادي في هادي bien évident c'est 1 sur 4. شنو كتستنتجو هنا نقدر نعمل ب 1 demi على قدها كامله دونك نخرج 1 demi على برا ونكتب هادي غتولي واحد هادي غتولي moins I sur racine de 2 مشات ل 1 demi راني خرجتها وهنا غتولي 1 sur racine de 2 وهنا غتولي I sur racine de 2 وهنا 1 sur 1 demi pardon وهنايا c'est I sur 2 وهنا اش غتولي 1 sur racine de 2 وهنا moins I sur 2 وهنا 1 demi. واخ quelle est la remarque اللي خاصنا نقولو donc on a une remarque que les éléments ديال la diagonale يعني هاد les éléments هادو sont des éléments réels et non pas complexes. premièrement donc هاد القضيه خاصنا ضروري خاصنا نسيتيوها يعني خاصنا نقولوه les éléments de la diagonale sont réels. Bien, ها واحد هادي la première remarque. La deuxième remarque هو أن هاد la matrice كي غنقولو conjuguée 2 à 2 متفقين يعني les éléments non diagonaux sont conjugués 2 à 2 بمعنى moins I sur racine de 2 شنو هو الكونجوغي كومبلكس ديالها هو I sur racine de 2 ها هو كاين هنا 1 sur racine de 2 le conjugué هو ديالها هو 1 sur racine de 2 و I sur 2 le conjugué ديالها هو moins I sur 2 ou bien évident بلي les éléments diagonaux ما كنحسبوهمش كنحسبوا غير les éléments non diagonaux. donc هاد لا فاس هذا هو le conjugué complexe ديالها donc
نقدروا نقولوا بلي le projecteur ديالنا est bien hermétique وهذه هي la définition ديال un opérateur hermétique. Les éléments diagonaux sont réels plus ان les éléments ديال les non diagonaux كيكونوا antisymétriques تيكونوا symétriques d'une part ou d'autre. Donc non diagonaux كيكونوا symétriques et conjugués. بمعنى conjugué باش نتفاهموا يعني ان هذا لو سيمتريك ديالو بارابور لا دياغونال هو لو كونجوغي ديالو وهذا لو سيمتريك ديالو بارابور لا دياغونال هو لو كونجوغي كومبلكس ديالو. Bien, ندوزو la question suivante. Alors, la troisième question, il nous demande de déterminer l'état du système psi de t à l'instant t, sachant qu'à t est égal à 0, l'état du système est décrit par le quête psi, grand phi. هنايا psi de t et phi sont-ils physiquement indécernables طلبوا la justification. قبل ما ندوزو بعد هاد la question عقلوا مزيان على ان on considère les UI هما les vecteurs propres ديال l'Hamiltonien. هنا le système est associé à tous يعني كلهم عندهم la même valeur propre E. وهاد هادشي هاد لا دوني هادي الا مشى الانسان تا ما ردش معاها البال تقدر تضيع له ليكزارسيس كامل. علاش؟ نردوا معايا البال. هانتوما موالفين يا اما كتلقاو اون ماتريس ديال اش يا اما كتحسبوا ديجا لي زينيرجي اش في كتساوي او في ولا شي حاجه بحال هكا. ولكن هما شنو قال لك كاع لي فالور بروبر غنسميوهم او. يعني بامكاننا نكتبوا ليكواسيون او فالور بروبر ومن بعد نمشيو نديتيرمينو ليتا بسي دو تي. متفقين؟ دونك سي اون كيسيون لي اسي سامبل. Alors, puisque قالوا لنا بلي كلهم عندهم la même valeur propre, يعني je peux écrire que H UI égale à E I UI avec E سميوها مثلا هي la valeur propre E1 la valeur propre E2 et la valeur propre E3 قالوا لنا كيتساواو. متفقين؟ ولكن قالوا لي في لي دوني هادو هما لي فيكتور دو لاميلتونيان يعني نقدر نكتب ليكواسيون او فالور بروبر هادي. متفقين؟ بيان دونك اول حاجه كنعرفوا باللي à l'instant t est égal à 0 psi de t est égal à 0 كتساوي ليا exactement l'état phi. علاش؟ حيت ما كاينينش لي تيرم ديال اكسبونونسيال. الوغ في هاد الحاله شي حويجات كيتبدلوا. خاصني دابا نمشي نديتيرميني l'état psi de t quelconque ultérieur. دونك هنا هادي ما هي الا على حساب لا ديفينيسيون اللي عقلتو سي exponentiel moins i sur h bar ht psi de t est égal à 0. هادي حفظوها. عرفتي شنو هي هادي؟ هادي اللي كتعطي لكم ليكواسيون دو شرودينغر. هادي هي ليفولوسيون طومبوريل وهذا هو لو دوزيام جو بونس لو سيزيام ولا لو سانكيام بوستولا ان ليفولوسيون طومبوريل ديال ان سيستيم فيزيك كوانتيك بيان سور et régi par l'équation de Schrödinger. Bien, donc déjà عندي واحد لا remarque هنايا واللي هي انني شنو حطيت بسي دو تي تيغال 0 تيغال في. دونك هادي خاصني نكتبها بحال هكا. غنقول لكم علاش باش نجبدوا لو سونس فيزيك اش بار اش تي في. مزيان هذا كنسميه ان فاكتور دو فاز جلوبال ولا فاكتور دو فاز بري. يعني ملي كيكون عندي ان اكسبونونسيال ولا اون كونستانت ردوا البال ان اي كونستانت في الرياضيات راه ممكن تكتبوها على شكل اكسبونونسيال اي شي حاجه هذه معروفه. دونك الا جيت لهنا اكسبونونسيال موان اي سور اش بار اش تي هذا سي ان فاكتور دو فاز. هذا ملي كندخلو في لا نورم او كاري باش نحسب مثلا لا بروبا ديال لا بوزيسيون ولا شي حاجه بحال هكا شنو كيكون عندي؟ ما كيكونش عندي هذا اهميه. دونك ملي كيكون عندي ان فاكتور دو فاز يعني هاد ليطا وهاد ليطا تيديكريفيو لو ميم ايتا فيزيك يعني ils sont indécernables. الا كانوا ما بين جوج ديال لي فيكتور ديتا جوج ديال لي كات بيناتهم ان فاكتور دو فاز جلوبال بري نردوا البال على انهم فيزيكمون انديسيرنابل. دونك هادو فيزيكمون انديسيرنابل. متفقين؟ وحنا كملنا لا كيسيون ديالنا لي تو سامبلومون كان لو كلي ديالها هو اننا نفهموا لا كيسيون. اون فوا كتسمعوا لي فالور بروبر ديال اش كتمشيو تقلبوا عليهم في لا ماتريس
الوغ بارفوا يقدروا يقول لكم بلي لا فالور بروبر كاملين سميتهم او ومريضنا ما عنده باس. ندوزو لا كاتريام كيستيون. ديجا لا كونكلوزيون في لا كيستيون بوتي بي حنا هضرنا عليها، يعني لي زيتا سون فيزيكمون انديسيرنابل، لا جوستيفيكاسيون درناها وقلنا علاش. دونك ندوزو لا كاتريام كيستيون، قالك سوا ا اون غروندور كيلكونك، يعني انديبوندونت دو طون في هاد لو كا هذا، اسوسيي او سيستيم. نردو البال عقلو مزيان على اي غروندور في ليطا ستاسيونير انديبوندونت دو طون كان اسوسيوها لو سيستيم ديالنا نيفولو با اون فونكسيون دو طون. بمعنى الا خديت مثلا لا بوزيسيون بي ياك وخديت ليطا ستاسيونير، يعني خديت لي زيتا ستاسيونير وبغيت نحسب مثلا لا فالور موين ديال بي، غنلقاها زيرو. لا فارياسيون ديال لا فالور موين، لا فارياسيون ديال لا فالور موين ماشي لا فغي فالور موين، ولكن لا فارياسيون ديال لا فالور موين غنلقاها نيفولو با اون فونكسيون دو طون. متفقين؟ دونك ندوزو لا كاتريام كيستيون باش ما نطولوش شو الهضره. montrer que sa valeur moyenne n'évolue pas dans le temps، يعني هاد لا غروندور غنسميوها ا كيلكونك، يعني اوبسيرفابل ا. متفقين؟ نحسبوا لا فالور موين ديالها ونشوفوا واش فريمون نيفولو با دون لو طون. Alors, la question petit 4, petit a. خاصنا نمشيو نحسبوا لا فالور موين ديال a à l'instant t quelconque، ولا كنعرفوا باغ ديفينيسيون، هادشي اللي انا كتبت سيت اون ديفينيسيون، يعني ليطا ياخد اون ساندويتش افيك لا فالور ولا لا غروندور فيزيك، يعني لوبسيرفابل ناخدو اون ساندويتش مع بسي دو تي. متفقين؟ ونحسبوا. دونك هادي بوحديتها هي ليطا في اكسبونونسيال اي سور اش بار اش تي، ولكن هنا الا خديتها اوبيراتور انا ما خاصنيش ناخدها اوبيراتور، خاصني ناخدها لا فالور بروبر، يعني او مضروبه فاش في ا ما ننساهاش اكسبونونسيال اي سور اش بار افيك ان سين موان اش، قلنا ما ناخدوهاش، ناخدو عاوتاني او تي في. دونك هنايا كاينه واحد لا غومارك نديرها، علاش مشيت درت انا هادشي بالضبط؟ سهله، حتى ديجا كنعرفوا بلي ليطاب سي دو تي كيساوي ليا الا عقلتو كيساوي اكسبونونسيال موان اي سور اش بار او تي في، كنا درناها قبيله ياك. بيان، دونك اكسبونونسيال في اكسبونونسيال هذا مع هذا سي زيرو، اكسبونونسيال زيرو هو واحد، دونك غادي يمشي ياك ولا لا؟ دونك شنو غادي تبقى عندي؟ غتبقى عندي في ا في، حيت هادو بجوج غادي يمشيو، وإلا مشاو هادي شنو هي هادي؟ شحال كتساوي هادي؟ سي لا فالور موين ا لانستون تي تيغال زيرو. حتى ناخدو هادي شنو هي؟ شنو سميناها قبيله الا عقلتو؟ كنت قلت لكم قبيله بلي في هي نفسها بسي دو تي تيغال زيرو، دونك نقدر نكتب هادي كوم ايطون بسي دو تي تيغال زيرو ا بسي دو تي تيغال زيرو، يعني نفسها نفس لا فالور موين ديال ا ا لانستون تي تيغال ا زيرو، يعني بديناها من لانستون تي ولقيناها لا ميم بور تي تيغال زيرو، يعني نيفولو با دون لو طون. هادي ديجا كونستانت ياك، يعني الا مشيت نحسب لا ديريفي ديال لا فالور موين ان انستون تي راه بحال ان انستون تي تيغال زيرو، دونك لا ديريفيتها بارابور او طون شحال غادي نلقى؟ اكزاكتومون غنلقى زيرو، دونك نيفولو با n'évolue pas dans le temps. Bien. Bien. Notre dernière question liée petit b, il nous demande d'utiliser un résultat اللي تكونوا شفتوه في الكور ونبريسيزيو شنو هو ونجوستيفيو بلي l'observable A commute avec H. commute avec H يعني بحال كيهضروا ليا على شي حاجه، شنو هي؟ على لا كونستانت دو موفمون. عقلوا مزيان، الا لقيتو شي اوبسيرفابل كي كوموتي مع اش ولا ديريفي ديال لا فالور موين ديالها كتساوي زيرو، هذا كيعني اننا كنهضروا على اون كونستانت دو موفمون. هذا هو التعريف ديال كونستانت دو موفمون. الوغ غادي نديروا واحد لو تيوريم اللي كنبينوا به دائما في لا فيزيك كونتيك واش هاد لوبسيرفابل كونستانت دو موفمون ولا لا، هو التيوريم ديال اغنفست. صافي غادي نديروه انونسيوه ومن بعد نحسبوا به. دونك لو تيوريم d'Ehrenfest كيقول لي بلي لا ديريفي ولا لا فارياسيون ولا ليفولوسيون ديال لا فالور موين
ديال واحد l'observable A au cours du temps هي 1 sur I H bar la valeur moyenne ديال le commutateur ديال l'observable ديالك H يعني le commutateur AH plus la valeur moyenne de la dérivée de la valeur moyenne par rapport au temps. C'est une dérivée partielle, mais une dérivée droite. متفقين؟ Donc, شنو déjà بينا بلي A ne dépend pas du temps. متفقين؟ ياك ولا لا؟ Donc, il est quand A ne dépend pas du temps. هاد l'expression هادي تكون كتساوي زيرو. A في حد ذاتها ne dépend pas du temps ياك. وهادي déjà بيناها شحال كتساوي زيرو. فين كنا درناها جو بونس حنا دايرينها الى الفوق ها هي هذه ديجا كتساوي زيرو ياك دونك الا كانت هذه كتساوي زيرو وهذه كتساوي زيرو شنو كيبقى ليا 1 sur i h bar la valeur moyenne ديال le commutateur a h égale à 0 bien sûr يمشي هذا دونك la valeur moyenne كتساوي زيرو اذا داكشي اللي لداخل كيساوي زيرو يعني le commutateur a h combien égale à 0 donc شنو نقدروا نقولوا بلي A commute avec H donc علاش كنهضروا في هذه الحاله كنهضروا على une constante de mouvement donc اللي بغيت نوصل لكم في هذا l'exercice واحد la relation de cours اللي هي هذه وشنو نجبدوا منها le système se trouve dans un état stationnaire en conséquence ديال هذا l'état stationnaire toute grandeur indépendante du temps attachée à ce système n'évolue pas هادي عقلوا عليها لان غتنفعنا بزاف خصوصا في لا فيزيك كونتيك في الاس ام بي 5 متفقين دونك كان هذا هو التمرين الثاني في الكونترول ديال الغاتراباج لا فيديو جاي ان شاء الله نحاول ندير فيها ان كونترول ديال لونيفرسيتي ديال لا اف اس ار ديال الرباط متفقين لي كونترول تما مزيانين سورتو انا واحد البروف كنقابطهم في هاد الاربع سنين الاخرى يعني كان ان بروف تري كومبيتون لي كونترول ديالو صعابين واحد شويه علاش حيت فيهم شويه ديال الريفلكس متفقين دونك نحاولوا نخدموا لي كونترول ديالو اي ابري ندوزو لي فاكولتي الاخرين دونك كان هذا فيما يخص هذا الفيديو نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله ما تنساوش ديروا جيم الى عجبتكم الفيديو بيان سور ما تنساوش تبارطاجيوه مع صحابكم لو بلو ماكسيموم بوسيبل انا ما كيهمونيش ابوني ما ابوني كذا الى اخره جيم سي اون يعني واحد لا فيزيون كنشوفها واش فريمون داكشي اللي درت مزيان ولا ما مزيانش يعني من لو نومبر ديال لي فيو من ديال لي جيم يعني راه ما محتاجهمش كنتسنى حاجه وحده هو انكم تبارطاجيو مع بعضياتكم لانه بزاف ديال الناس محتاجين بزاف ديال الناس ما لاقينش بزاف ديال لي فيديو بزاف ديال الناس كيتخبطوا ورا هادشي كتشوفوا لي بروف ديالنا راهم تيلوحوا داكشي اونلاين ولكن يعني راه تيديروا خدمتهم من الاخر ما غيتسوقش لك انت واش فهمتي ولا ما فهمتيش هما كيشوفوا لا موين عندهم وكنبقاو حنا نتقاتلوا بيناتنا دونك ما نطولش عليكم دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله